السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رجعنا لكم بواحد لي بروف جديد ديال الكترونيك انالوجيك. دونك الدراري ديال 2018 2019. دونك الدراري غير باش نتفقوا، انا غادي نوريكم هنايا واحد جوج ديال لي زيكزام غادي نخدمو الثالث ديالو غير باش تفهموا كيفاش كيتحط الامتحان. دونك انا كما قلت الخطره اللي فاتت راه كنركز على كما كنقولوا على الطريقه كيفاش كيتحط، وانك تعرف يعني لي غيزيلطا اللي غتخرجوا لك وانتيا راه كدير في الحساب ومأكد. سا سي مون كودان، المهم ماشي مشكل. دونك الدراري لاحظوا معايا، هذا هو التيب الاول. دونك اما ترانزستور افيتشن ولا ترانزستور بيبولار. دونك انايا جي بريفير يا ربي تحط لنا ترانزستور افيتشن باسكو ساهل ما فيهش بزاف تعرف. دابا لاحظوا معايا، هذه بعدا اينا تيب، هذه راها كوليكتا هذه سميتها هذا دران كومون صافي. دونك لاحظوا معايا هنا هذه هي الشيما صافي. يلا شوفوا معايا ديال 2018 2019 ديال 2016 2017. شوفوا شنو تحط فيها، شنو بان لكم؟ تبقى الاصل ماشي تبقى الاصل. دونك العام اللي فات حطت في الراتراباج، حطت واحد اللعيبه بحال ما هكا صافي. ترانزستور بيبولير نفس اللعيبه، وزادت واحد اللعيبه هنايا السي صافي. انا هاد اللعيبات ما بغيتهمش يبقاو يخلعوكم الضربه من الاخر، ولا كيزيد لك واحد السي هنا. حنا دابا غادي نشوفوا كيفاش كنخدموا مع هاد السي، وباش انه كيما تحطت ما تخدكش. هذه راه اسهل شي ما باش نكونوا متفقين، هذه ممكن تحط، ولكن واخا هكاك انا العام فات كانت عندي ما جبتش فيها النقطه صافي متفقين. دونك الدراري انا غنصايب اكزام اخر. هاد الاكزام شوفوا لا فورم ديالو كي داير صافي. هاد اللعيبه راه كتخد بنان افيك هنايا في سي سي، هنا في راه ناقص في سي سي صافي، وهنا بلس في سي سي. وهاد لو في ردو معاه البارح باسكو خطره كتكون هاك وخطره كتكون هنا، وهادي راها ديفيرون ديال هادي. شنو بان ليكم؟ نبداو يلاه على بركه الله، يلاه بينا. دونك اسيدي قالك اول حاجه اون ريجيم ستاتيك. دونك انا راه نخدم على هاد الشيء صافي متفقين. دونك اون ريجيم ستاتيك لو كوندونساتور سون رومبلاسي بار واحد سيركوي او فير. دونك اسيدي سير نتايا تبع اللفت حيد سالينا. دونك نتا هاد اللعيبه هادي تحايد. دونك هادشي اللي كاين. دونك شنو غتجينا هنايا؟ غتجينا يلا شوفوا معايا، غتجينا سيدي هاد ار ان، هاد ترانزستور افيتشون. دونك غادي يبقى عادي، دونك بلوس في سي سي مع ار دي صافي افيك. دونك هنا عندنا واحد الاي دي كتدوز هنايا، كتجينا هنايا شنو كيسميت هاد العجب هادي اي سي اي اس، وهنايا اي جي ايكالا شحال زيرو. برافو عليك. يلا دونك الدراري هي هادي. دونك تا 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 شوف معايا. دونك عندك اسيدي هادي قلنا غتحيد، دونك كتبقى لنا ار ان مع الار 3 والار جوج معاهم هاد ناقص في سي سي. دونك غنطيح في هاد لا غولاسيون. دابا اول حاجه قالك سامبليفيير. دونك الدراري راح صايبنا بزاف هاد السامبليفيكاسيون. دونك شنو كتجي كتحيد هادي تنقرن هنايا، كتجي كتاخد هادي. دونك شنو قلنا عندنا ار ان مالها باراليل اون سيري افيك هادي وهادي اللي مالهم سون اون باراليل. هاد الفي سي سي كيتحايد صافي. يلا دونك غادي نطيح في هاد الشيما متفقين. افيك عندك ار تي فنا دونك راه هي هادي، و او تي فنا دونك شنو هو هاد الار 3 مضروبه في هاد الطونسيون اللي هنايا ناقص في سي سي مقسومه على ار 3 زائد ار 4 صافي متفقين. افيك دونك اي دي كتساوي لنا اي اس هي هادي صافي. دونك هادي هي اتفقنا. دونك دابا غادي نمشي ندوز نشوف. دابا خاصني نخرج شنو طلب لي، راه داكشي كيطلبوا لك اسيدي هنايا. كيطلبوا لك في دي اس و في جي اس اون فونكسيون ديال اي دي، في جي اس و في دي اس. يلا ساهل. دونك دابا غادي نمشي لهاد الاخر، هاد الشيء عندي هنايا او تي هنا كتساوي لنا زائد كتساوي لنا هي هاد الاي جي في ار تي هنا دونك زيرو. هذا هو في جي اس بلس في جي اس بلس اي دي. اي دي شنو كتساوي لنا اي اس. علاش؟ حيت عندك دابا هاد الكورون هذا ما كيدوز. دونك هاد الكورون اللي دايزينها راه هو هذا اللي غادي نلقاوه صافي متفقين. دونك هداكشي اللي درنا دونك في جي اس دونك كتساوي لنا دي فنا ناقص ار 4 اي دي. دونك هي هادي صافي متفقين. دونك دابا ندوزو باش نصايبو و في سي سي. دونك غتفان عندك الفي سي سي غتمشي خويا لهاد الشيما هادي، الله يجازيك بخير، تمشي لهاد الشيما غتبقى دونك ها في جي ها في دي اس. دونك في سي سي كتساوي لنا هي في دي اس زائد ار 4 اي دي. دونك غتطيح لنا في هاد لا غولاسيون
هي في سي سي ناقص ار 4 ناقص ار 4 يدي. متفقين؟ دابا ندوزو ليتود ديناميك. دونك راه ليتود ديناميك دونك راه كتعاود شاك فوا. دونك الدراري اول حاجه خاصني نصايب شيما اش من شيما ايكيفالون. دونك الدراري ديك شيما ايكيفالون شنو هي؟ هنايا معليش نخدم بالقرا. دونك اول حاجه ترانزستور ديفيني بار كوا؟ ديفيني هاو y جوج واحد جي ام y جوج ان زيرو y ان ان و y دو ان دو دونك ايكال زيرو. متفقين؟ يلا دونك هو هذا صافي. متفقين؟ دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نشوف هاد الجي وهاد الشي فاش شاد كيما العاده بصح نفس لا ميثود. غادي نمشي نشوف هاد الجي فاش شاده. دونك هاد الجي شوف معايا فاش ار ان شادنا في الار 3 ار جوج. دونك هادو قلنا باراليل. بوركوا؟ باسكو هادي شاده عندهم جوج نقط ديال التقاطع ديالهم فين كيتقايسو. عندي هادي ولا ماس وعندي هنا ولا ماس افيك هاد الزينين. هادنا الزينين ماش باراليل مع هاد السي. هاد السي قلنا يولي خيط. يلا دونك كلشي غادي يمشي صافي. هاد الار ان ماشي باراليل مع هاد الخيط. علاش؟ حيتاش كتقايس معاهم في هاد النقطه وعندها نقطه اخرى. هادو لا كيتقاطعوا هنايا وهنا هنا وهنا هنا وهنا. دونك ثلاثه النقيضات بيناتهم. دونك هادشي كامل غادي يمشي تبقى لنا ار ان وغادي تجيني من هنا الجي دايزه هذا تحايد. دونك تجينا ار جي في او. متفقين؟ عاوتاني غادي نمشي لهاد دي فاش شدنا في هاد الار 4 ار جي. ايوا هذا ما بلا ماس ساهل. دونك الدراري هادشي اللي كاين بوغ هاد اللعيبه بوغ هاد لو مومون. دونك هو هذا. متفقين؟ يلا صافي. دونك غادي ندوز نحط شيما سامبليفي ديالي. دونك هي هادي في او كتساوي لنا هي اي او ار جي بلس ار ان لعيبات كيما العاده. دونك اسيدي هنايا تجينا هادي طالعه. انا راني قلبت صافي. راني قلبت صافي. دونك هادي جيت حطيتها مع هادي مع هادي. عاوتاني هاد الار اس غادي نخرجها. دونك شنو كتلاحظوا معايا؟ ان هاد الجوج مالهم سون باراليل وهادي راه كتعطيهم صافي سيتو. دونك راه تا هو حطها لنا تما كي ار 5 كيساوي لنا هاي ار 4 باراليل مع صافي. متفقين؟ دونك اول سؤال قال لك الاي كتساوي اي اس اي اي. دونك خاصك تلاحظ ان الاي اس شنو هي جي ام في جي اس. صافي. متفقين؟ و افيك شنو الاي او. دونك خاصك دابا تيكسبريمي الاي او اون فونكسيون ديالاش اون فونكسيون دو كوا ديال في جي اس. دونك شوفوا معايا هنا ها الاي او. دونك هذا هو الاي او من هنا كيخرج لنا يدوز هنا يدوز هنا. هنايا يجي يقرا زيرو. دونك هذا هو الاي او. دونك غتجينا اي او شنو كتساوي لنا؟ دونك هانتوما هي هاد لا طونسيون هذا كيساوي لنا هاد لا طونسيون صافي. هاد لا طونسيون كيساوي لنا هاد لا طونسيون صافي. متفقين؟ دونك كتجينا حيت دابا ديك النهار شي واحد شنو كان داير في الطيدي في الجروب داير ان هذا هو هاد الفي جي اس ولا راه في جي اس راه هذا كيساوي لنا هادشي كامل صافي. متفقين؟ دونك هو R1 كيساوي لنا R1 I1 صافي. كيساوي لنا هاد في جي اس زائد هنا R5 خاصني صافي. متفقين؟ كتساوي لنا سيدي هي جي ام في جي اس. دونك كتجيك هي في جي اس زائد جي ام في جي اس R5. متفقين؟ هي هادي. دونك الا اي كتجينا هي هادي. دونك هنا عندك R5 صافي. متفقين؟ من بعد فين قالك افي كتساوي لنا هي في اس او في او. دونك سيدي في اس شنو هي جي ام في جي اس R5 والفي او شنو هي في هي ار جي اي او بلس ار ان اي او. دونك هي اي او عامل ار جي بلس ار جي. داكشي علاش الطلبه قلت لكم قبيله وكا كاين عندك هاد الفي او هنايا راه دونك غتكون هي غير هاديك الار ان اي او. ولكن دابا ملي راه زايد صافي. دونك سيدي افي شنو غتجينا هي هادي افيك هاد الاي او راح نحسبناها ها هي صافي. متفقين؟ دونك هي جاتنا هاد الحساب هنايا. دونك ردوا معايا البال هنا راه خاصني نقسم على شي حاجه فين هي اي او. دونك هنايا هاد الاي او خاصني نقسم هنايا على اياش على هاد الار على هاد الار واحد. ردوا معايا البال راني مقسمش عليها. دونك هنا خاصها تجيني ار واحد هادشي. والله الا الخدمه معكم الا مزيانه كتاكد اللعيبات. دونك اسيدي عاد فان افي كتجينا هي في اس على في او. دونك حسبناها. دونك عاد فان هاد الاي او قلنا نعوضوها بصون اكسبريسيون. دونك هاني هنا راني عوضت بيه صافي. متفقين؟ دونك يلا سير بالله.
دونك هتجيك اسيدي هي هادي صافي تو سامبلومون ابليكاسي. من بعد قالك اسيدي عطينا ار، دونك عندنا في او كيساوي هنايا ار جي بلس ار ان في او. داكشي باش قلتلكم دريسيها. دونك ار او شنو هي في او على اي او هي ار واحد بلس ار جي، متفقين؟ دونك لا ديرنيير كيستيون اللي كتعاود كي سو ريبيت شاك فوا هي الار اس. يا سلام يا سلام يا سلام. دونك الدراري عندك هنايا غتجي شنو كنديرو في الار اس، كنحيدو داك الفي او كناتاكيو هاد لا سورجي با واحد الفي اس، متفقين؟ يلا على بركتي. دونك شنو غتجينا هنايا اي اس كتساوي لنا كوا اي اس بليس جي ام في جي اس كتساوي لنا هي ار ار 5. دونك اي اس كتساوي لنا هادي ناقص داكشي صافي. دونك غتجينا اي اس سور في اس كتساوي لنا هي اي ار 5 سور في اس ناقص جي ام في جي اس سور في اس. دابا خاصني انا الغولاسيون ما بين في اس و في جي اس. دابا لاحظوا معايا عندي هاد لا في اس شنو كيساوي لنا، هو هذا نيت، هذا راه مخدامش هادشي صافي راه مشى. دونك غتجينا هاد في جي اس هي هاد. دونك هادي في جي اس، هاد الفي جي اس غتجيني بالمقلوب، دونك غتجيك ناقص صافي. دونك هي هادي الطلبه هادشي اللي كاين. دونك سي سا بور لو مومون. دونك الطلبه هنايا هادي راه كنت كنعاود هاديك النهارات. يلا الطلبه دونك هادشي اللي كاين، نتمنى انكم تستافدوا، و تشاو تشاو. فيديو واحد اخر ان شاء الله. توفيق.